في رمضان، شوف، رمضان عبادة الله سبحانه وتعالى، عبد ربي، وما ما تعيش روحك في رمضان، اعبد ربي وارقد. اعبد ربي، نوض شو صلي الفجر في وقته، الظهر في وقته، العصر في وقته، المغرب في وقته، والعشاء في وقته، كلش في وقته، تراويح، وما دير والو، ربي يرزقك. شوف عباك واش دير انت، تدي حسنات والناس يدوا معك حسنات. روح افطر مطعم الرحمه، هما يدوا معك الحسنات، وانت تاكل انت، تعبد ربي وتدي الحسنات وما تعياش، ربي يرزقك. والله غير في رمضان الجزائري، انا ماشي باش نزوخ لك، نقول لك الحقيقه. تعرف واش هي؟ واحد يقول لك خصني الدخان، واحد الشمه، واحد بلا شمه بلا دخان. وفي شهر رمضان يزيد يوعار، تولي الدبزه وتولي الخطيفه، وينوض تقول انت لازم ما يخدمش وما يخدمش تانيك، هذه معروفه. فيما يخص شهر رمضان المبارك، كما نقول لك ان شاء الله يجينا بالهنا والصحة ان شاء الله، ونكونوا كاع لاباس ان شاء الله. انا رمضان استقبله ككل سنه. اول حاجة انا نعمل في رمضان، يعني ما كاش شهر تاع رمضان اللي كنت يعني مريح. انا رمضان نحب نخدمه، يعني نصبح بكري نخدم، كما يقولوا للوقت تاع الخدمه، ومن بعد واحد يروح للدار، كش ما يقضي، كش ما دير المرا، كش ما طيب وكذا. الانسان يروح يصلي التراويح تاعو، يصلي التراويح تاعو، بعد يجي يرقد. وانا كما نقول لك شغل نخدم بزاف الليل، ما نقدرش يعني دائما نصلي التراويح. كي يكون مريح راني نصلي التراويح، كي يكون خدام الله غالب ما نقدر نصلي التراويح، نصليها شغل كما يقولوا العيشة normal، هذا هو. غلبني رمضان، غلبني رمضان. كيفاش غلبك رمضان؟ غلبوا الدخان، زعما دخان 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 ما يصبرش عليه، تسمى ما يصبرش هذا كارو ما يقدرش يصبر عليه. كيفاش مالا حاجة صغيرة ديرها به، ما يقدر يصبر على والو. كاش مشاكل؟ ما كاش مشاكل في رمضان، ما كاش. انتيك يصراو شوية مشاكل في المغرب هكذا، قبل من المغرب كاع يا circulation، خليني نفطر كذا، نجري، ما تجينينيش، ما ديرونجينيش، نروح نفطر. ما كاش دبزه كبيره، ومن بعد يفطروا يروح يسلم عليه، حبيبي انت يا خويا، ما كاين والو. يديروا هاد شهر رمضان شهر هدايا تاع الرقاد والخمول. والشهر تاع رمضان اللي ما يخدمش وما يتقربش الى ربي كما يقولوا بالعمل وبالنيه وبالصفا، ولا غير شهر رمضان يروح له. ولا قاعدين بهذه العقلية هذه، انا نشوفه غير تخسر فيه هكذا من هيكاتيك، يدورها دبزه ويدير الهول وال marché كاع والطوابل كاع واسي، والتشينه تولي طايحة والبطاطا وكذا من هيك، دايرينها تاع ماكله. هو شهر رمضان تاع التقرب الى الله، يعني تاع التقوى، هذا هو شهر رمضان. ان شاء الله يدخل علينا بالخير بالصحة والهنا. وحاجه واحدة اخرى غير نساوها، الشيطان راه مكتف. نوض normal، انا عندي قريب 30 سنة وانا نخدم غير الليل، ما شغل ولات لي حاجة عادية يعني في الحقيقة. وشنو شغل قلت لك كي نخدم شغل ما نقدرش يعني كيما نقول شهر رمضان كامل نصلي التراويح، لانه علاش؟ كي تكون تصلي التراويح تقفل 60 حزب مع الامام، ثم شغل تصلي كيما نقولوا par exemple نهار 3 ايام، من ذاك النهار في يومين وبعد نهار ما تصليش، شغل ما تقدرش يعني كل يوم. لا، parce que علاش؟ كي تكون تخدم في النهار ممكن تروح تصلي التراويح ومن بعد، بصح كي تخدم في الليل ما تقدرش، الله غالب، هذا هو العمل العبادة، هذا هو الشيء. والله غير شوف، كي نقدر لهم غير نصليهم، كي ما نقدرش ما نصليهمش، ما نكذبش عليك ما نصليهمش. نويت هذا العام ان شاء الله نصليهم واذا قدرني ربي. ما هي سهله، انسان ضعيف والانسان يتعب. alors الانسان كما يقولوا لازم ان شاء الله بالقوة تاع ربي هو اللي يقدرنا ونصوموهم، نصوموا ونصليوهم باذن الله ان شاء الله. شهر رمضان هدايا، انا نقول النصيحة تاعي، شوف، لازم توبه نصوحة ويخدموا بالصفا والنيه، وخاصة هاد التجار هادوما ما يديروش شهر تاع التجاره، يديروا شهر تاع عباده والصدقة مليحة الصدقه. اول حاجة نقول لهم شهر رمضان شهر التوبة والغفران، يعني كما نقول لازم نستغلوا هذا الشهر ان شاء الله كريم، يعني بالايمان التقوى، نصلوا التراويح تاعنا، لازم نشوفوا الفقير اللي ما عندوش نعاونوه، نطلبوا منهم ثاني كما يقول لك ينوضوا الصباح بكري، لانه الرزق ربي سبحانه كما يقول لك الرزق راه مع الصباح. الانسان كي ينوض يصلي الفجر تاعو يروح يخدم. يخدم 10 ل11، ممكن 1، ومن بعد يجي، هذيك حاجة باينه، يصلي الظهر تاعو، يرقد شويه، ومن بعد يخرج لل marché كش ما يقضي. هذا هو يعني من الاحسن. وانما هذوك الناس يعني اللي كما نقول لك احنا يعني يرقد بالعامية يقول لك من لوحة للوحه، انا هذا بالنسبة لي شغل ما عندوش رمضان في الحقيقه، يعني شغل ماشي ندخل يعني كما نقولوا بينه وبين ربي سبحانه، ولكن ربي سبحانه هو اللي رمضان ربي سبحانه هو يجازيه، هو اللي. mais انا شغل ما تعبش، شغل حاجة انت ما تتعبش عليها.